بص انا جعان وماما جعانه وانت جعانه صح؟ اه. خدي 200 جنيه هم 200 جنيه 200 جنيه خدي كده. انزلي هاتي لنا فول وطعميه ولانشون وحلاوه وعيش وشويه خلول كده، ولو في حاجه كده يعني. بس تقول لي ده ب 200 جنيه؟ ايه حاجه كله ده ب 200 جنيه؟ حتى ده انت يابا ده بالاكل ده انت خلاص مش ده 200 جنيه مش هيجيبوا لها. لا انت ده انت يابا انت يابا قليلين يعني ولا كتير؟ انت يابا يلا هو. حاضر ماشي هروح. 200 جنيه على فكره حلوين يعني. طب يلا روح يلا بابا. يا حبيبتي يا حبيبتي، بتحبيني ولا بتحب ماما؟ ماما. ليه مش انا اللي بوديك المدرسه وبجيبك منها؟ يبقى بتحبي مين؟ ماما. مش انا اللي بجيبك الحاجه الحلوه وبفسحك؟ بتحبي مين؟ ماما. مش انا اللي بجيب لك كل العرايس وبنلعب مع بعض وبنروح ونيجي؟ يبقى بتحبي مين؟ ماما. استني تا ايه رايك بقى؟ اندومي يا حبيبي يا ولدي